النهارده هنتكلم عن سر من اسرار سورة ياسين. احنا عملنا قبل كده سورة ياسين في قضاء الحاجات، لكن في سر اقوى بفضل رب العالمين في قضاء الحاجة. مش هقول لكم ان الحاجة ممكن تتنفذ وانت بتعمل الطريقة، لكن بفضل الله فعليا هي من الحاجات القاطعة والناجحة جدا في قضاء الحاجات في نفس اليوم بدون اي مبالغة. تعالوا معنا في الحلقة نعرف سر من اسرار سورة ياسين في قضاء الحاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم عيلة الكبيرة، عائلة عصير العارفين. معكم محمد علي. النهاردة نتكلم عن قضاء الحاجات. كثير مننا في حياته عندك أمور متوقفة، أمور مستعصية تشمل كافة جوانب الحياة، بداية من الأمراض، شفاء الأمراض بفضل رب العالمين. يعني الطريقة اللي احنا بنتكلم فيها النهاردة أي شخص بيعمل علاج يقدر يقوم بيها بغرض إتمام الشفاء أو علاج مرض معين موجود عنده وتسهيل العلاج. يعني عايز أقول لك إن أنت بفضل الله وحكمت بكلام الله على شفائك بنسبة 1,000,000% بالنجاح بهذه الطريقة. طيب، قضاء الحاجات بتشمل أيضا مواضيع تعطل الزواج. أنا عارف إن الكثير من الأخوة وأخواتنا البنات أو أمهاتنا بيكون عندهم مشاكل في أو قلق وضيقة بخصوص مواضيع تعطل الزواج عند بناتهم. وعايز أقول لكم إن بنسبة 70% دي مشكلة مجتمع حاليا. يعني المشاكل عندنا بصفة كبيرة اجتماعيا هي اللي بتسبب تعطل الزواج. بغض النظر في بقى اسباب اخرى بتكون 30% بتكون اسبابها روحانيه. المشاكل الروحانيه احنا يعني ادرجنا حلقات كثيره عنها، وما زال عندنا الاسرار منها بفضل رب العالمين اللي مش هتنفذ في علاج هذه المشكله. فالعلاج النهارده اي شخص عنده مشكله في تعطل الزواج، في مشاكل تعطل في الدراسه، تعطل في سفر، تعطل في الرزق، تعطل في الانجاب او امراض العقم، ومشاكل الانجاب بصفه عامه. الناس اللي عندها مشاكل ايا يكن طبيعه المشكله، الناس اللي عندهم الابناء او حد مقرب ليهم مسجون او مديون، الناس اللي عندها رغبه في تحقيق الحصول على المال او الثراء تقدر تنفذ هذه الطريقه. الناس اللي بتعاني من مشاكل في الاحتياج او المشاكل الفقر وقله المال وقله الدخل، من القواطع القويه بفضل رب العالمين. يعني من الحاجات اللي نقدر نقول ان هي بتأتي بالمال والثراء من حيث لا تحتسب ومن حيث تحتسب كمان. فهي من الحاجات القوية جدا، ان دافعة جدا للناس اللي عندها مشاكل كثير. بلاحظ ان في بعض الناس تكتب مشكلة ان هو مثلا في شخص اقترض منك مبلغ مالي كبير وما بيردش المبلغ وبيتهرب، او شخص سرقك او شخص اذاك ويعني تم استغلالك وانت مش قادر ان انت تنال حقك منه. الطريقة اللي أنا بتكلم عنها النهاردة بفضل رب العالمين من القواطع القوية جدا جدا، اللي في نفس اليوم، وأقصى شيء 3 أيام هي مدة عملها لمدة أسبوع، ولكن بنسبة يعني 100% أنا واثق إن هي نتيجتها من أول يوم. وأنت لما تعملها مش هتقدر إن أنت تتوقف عنها، هتقدر يعني تخليها ورد يومي في حياتك. عايز اقول لكم ان ده كل ده يعني ما ينفعش نتعجب منه، لان سورة ياسين هي قلب القرآن، وياسين لما قرأ له. فياسين، سورة ياسين ليها اسرار عجيبة جدا جدا جدا. والطريقة اللي انا هتكلم عنها النهاردة هي اهداء لعشاق سورة ياسين واحباب سورة ياسين. الطريقة برضو نافعة جدا للازواج او المخطوبين اللي عندهم مشاكل نفور مع ازواجهم، من الحاجات القوية جدا اللي بتقضي على مشاكل النفور ما بين الازواج. او المرأة اللي يعني حصل عندها انفصال او طلاق ظلم او تعرضت لمكائد وتم الانفصال، او اي مشاكل زوجية. الامهات والاخوات، اي نفور ما بينكم وما بين اخواتكم وما بينكم وما بين بعض، تقدر تعمل الطريقة دي عجيبة قوية بفضل رب العالمين. ايا يكن ما تكون حاجتك هتقضى بسر ياسين والطريقة اللي احنا هنتكلم عنها النهاردة في الحلقة. بس مهم جدا انها تكون طريقة مشروعة. في ناس بتزعل مني ان لما بقول قضاء الحاجات ما ينفعش ان انا اعمل قضاء حاجة باسرار من القرآن الكريم، لان انت لما بتعمل قضاء الحاجة باسرار من القرآن الكريم فربنا سبحانه وتعالى بينظر في هذه القضية وبينظر في هذا الامر، وبناء على توسلك الى الله من القرآن الكريم
فبتقضى لك حاجة. فإذا كانت الحاجة اللي أنت بتطلبها مش مشروعة فممكن ربنا سبحانه وتعالى يغضب عليك. ففي بعض الأخوة والأخوات تقول لك والله أنا عندي شخص بتمنى أن أنا أتزوجه، ينفع أعمل موضوع قضاء الحاجة بنية الزواج من هذا الشخص؟ تكلمت في هذا الموضوع من قبل وقلت من آداب الإسلام أو آداب التعامل مع الله عز وجل، إحنا كمسلمين أو أي إنسان مؤمن بوجود الله عز وجل، التسليم الكامل لله عز وجل. بمعنى أن أنا أطلب من ربنا سبحانه وتعالى أن يعطيني ما فيه الخير. التحديد على الله عز وجل ده لما يكون شيء مهم جدا، لكن مواضيع الزواج هي بالظبط زي الرزق وزي ولادتك وزي رزقك وزي موعد مماتك. فالتحديد فيها بيكون أنا من وجهة نظري، هي وجهة نظر شخصية، في بعض الناس بتتفق معايا وفي بعض الناس بتختلف معايا. اطلب من ربنا سبحانه وتعالى ان يعني تقدر تعمل الطريقه، لكن ما تعملهاش باسم شخص، عشان ما تدخلش في بند او تحت مسمى انك انت بتستخدم شيء مشروع لغرض غير مشروع. يعني ما ينفعش مثلا مرأة تعمل هذه الطريقة بنية او طلب ان فلان يتزوجها. ممكن يكون فلان ده يكون متزوج من مرأة اخرى او خاطب مرأة اخرى او في نيته الزواج من مرأة اخرى، فده يعتبر هيعمل لك مشكلة ملوش داعي. اطلبوا من ربنا سبحانه وتعالى او اطلب من ربنا سبحانه وتعالى الشيء اللي ربنا سبحانه وتعالى قسمه لك ونصيبك ويليق بيك في الدنيا وفي الآخرة. فدي نقطة مهمة حابب نوضحها عشان كثير بيجي منها أسئلة. طيب أنا عايز أعمله، اطلب من ربنا سبحانه وتعالى، قول يا رب إذا كان هذا الإنسان خير لي فارزقني إياه، وإن لم يكن خير لي فأبدلني أحسن منه. لأن ربنا سبحانه وتعالى ممكن يكون عاين لك شيء أو عاين لك شيء عنده في الغيب أفضل من الشيء اللي أنت بتطلبه بجهل وبدون علم بالخير اللي بينتظرك عنده. فمن آداب التعامل مع الحضرة الجلالية الربانية الله عز وجل إنك تطلب الشيء اللي في علمه وفي غيب عندك يكون خير ليك. فدايما دي من أساسيات نجاح قضاء الحاجات بالنسبة للحاجات اللي تخص أو الأمور اللي تخص مواضيع الزواج. زي ما أنا قلت الطريقة نافعة لكل قضاء الحاجات أيا يكن هي إيه، الدراسة، السفر، العلاج، الزواج، المرض، كل شيء نافع عليه بفضل رب العالمين. الطريقة بتعتمد على حاجة سهلة جدا طبعا. سورة ياسين هي في الطبعة المدنية صفحة 440. سورة ياسين هي قلب القرآن. احنا هنقرأ سورة ياسين، هنفتح المصحف أو القرآن الكريم زي ما انتم شايفين هي صفحة 440. طبعا في طبعات تانية بتختلف رقم الصفحة سورة ياسين. احنا بنفتح الصفحة بتاعت سورة ياسين صفحة 440. سورة ياسين من الأسرار العجيبة فيها جدا اللي احنا هنستخدمها النهاردة في الحلقة، ان فيها كلمة مبين أو اسم مبين 7 مرات مكررة في السورة. فإحنا هنيجي عند كل مرة فيها مبين في السورة وهنطلب قضاء الحاجة. دي معناه أنت عندك أول مرة تم ذكر فيها اسم مبين أو كلمة مبين في سورة ياسين، عندك أول مرة في أول صفحة اللي هي الآية 12 نهاية الآية بسم الله الرحمن الرحيم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. فأنا هقرأ السورة وأكون قاعد مستحضر قبلة الصلاة وأنا قاعد متجه ناحية قبلة الصلاة وطاهر ولابسة ملابس، لو أنت مرأة بتلبسي ملابس الصلاة، وبقعد في اتجاه القبلة. عندك أي شيء ريحته طيبة تعطر بيه، يعني إحنا لما نتقرب الله عز وجل نكون في أبهى وفي أجمل حالتنا، هتعطر بأي شيء طيب وبتجلس في اتجاه قبلة الصلاة وبتبدأ تقرأ السورة بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم لحد ما اوصل عند مبين الأولى. يعني أول مبين فيها رقم 12، تاني مبين فيها في الآية رقم 17، ثالث مبين فيها في الآية رقم 24، رابع مبين فيها في الآية 47، خامس مبين فيها في الآية 60، سادس مبين فيها في الآية 69، سابع مبين فيها في الآية 77. طريقة القراءة هتكون ازاي؟ باجي عند كل كلمة مبين في سورة ياسين وبتوقف، يعني باجي عند أول مبين رقم 1 اللي هي في الآية 12 وبتوقف وبطلب الحاجة بتاعتي، بقول يا الله أسألك بحق سورة ياسين وما بها من الأسرار أن تقضي لي حاجتي وهي كذا وكذا وكذا وكذا. خلصت الدعاء بتاعي، ابدا اقرا السوره من اول تاني. ركز ما تكملش السوره بعد الدعاء، تبدا تقرا السوره من الاول تاني وتيجي عند مبين. انا خلاص انا دعيت عند مبين الاولانيه في 12، هاجي عند مبين الثانيه تمام وهتوقف عندها واطلب الحاجه بتاعتي.
خلصت الدعاء بتاعي ابدا اقرا السوره من اول وجديد، واجي عند مبين الثالثه واطلب الحاجه بتاعتي من الله عز وجل، واجي ابتدي من الاول تاني، واجي عند مبين الرابعه في سوره ياسين، واتوقف واطلب قضاء الحاجه بتاعتي واذكرها، اقول يا الله بحق سوره ياسين وما بها من اسرار تقضي لي حاجتي وهي كذا كذا. باجي عند مبين الخامسه واتوقف، ولكن مهم جدا ان انت تبتدي السوره من الاول، وهكذا. النتيجه انك انت هتكون قرات سوره ياسين 7 مرات، ودعيت بقضاء الحاجه بتاعتك 7 مرات. والله الذي لا اله الا هو ان هي من القواطع الناجحه في قضاء الحاجات. هتعملوها وانا عارف هتبشروني، وانا عارف بفضل رب العالمين من الله عز وجل وبتجليات هذه الصوره المباركه ان هي ناجحه جدا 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 بهذه الطريقه في قضاء الحاجات ايا يكن ما كانت. اتمنى ان شاء الله ان هي تفيدكم، ولكن حابب اقول حاجه مهمه جدا المفروض ان هي بقى مفروغ منها. ان مفتاح نجاح الاعمال هو الصلاه على سيدنا النبي. انت حابب تعمل هذه الطريقه، ممكن تبتدي تصلي على سيدنا النبي. قبل ما تعملها الصلاه على سيدنا النبي 100 مره، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد، تقولها 100 مره، وبعدين تبدا تعمل الطريقه. ولكن في طريقه تانية ممكن اضاعفها او اضاعف قوه نجاحها، وتكون فيها مفتاح من مفاتيح نجاح الاعمال. ان انا اقول عند كل مره هقرا فيها ياسين، لما اتوقف عند مبين الاولى واجي اقرا الثانيه، وهكذا اصلي على سيدنا النبي الصلاه الابراهيميه او الصلاه التفريجيه الناريه، اقراها في كل مره، وهكذا. بفضل رب العالمين هتكون ناجحه معاكم جدا جدا ان شاء الله رب العالمين. اي استفسارات اتركوها في التعليقات، ما تنسوش الاشتراك في القناه، تفعيل الجرس عشان يجيلكم اشعارات الحلقات القادمه.